مساء الخير واهلا بيكم حلقه جديده وانا العاصمه، والنهارده هنا الستات. وهنا الستات دي اخر حلقه قبل رمضان، وان شاء الله نرجع لكم بعد رمضان بهنا الستات مره اخرى. النهارده احنا دايما في حلقات هنا الستات كنا دايما بنتكلم على نماذج لمشكلات، ست عانت، احلام ما تحققتش، نماذج مختلفه لمشكلات عانت منها المراه. النهارده هنقدم العكس، هنقدم نماذج نجحت، نماذج قدرت، نماذج حلمت وقررت انها تكمل حلمها، وبالفعل قدرت انها توصل بحلمها مش بس انها تحققه جوه مصر ولكن للعالمية. وهنتكلم مع بنات صغيرين قدروا ان هم عن طريق التصميم، عن طريق الرقص، عن طريق الفن، عن طريق حاجات كتيرة جدا، جرافيكس، الرياضة، كل المجالات، وهم في سن صغير جدا قدروا ان هم يعملوا مشروعات صغيرة او باحلامهم او بمهاراتهم قدروا ان هم يوصلوا ل يعني مرحلة متقدمة، وقدروا ان هم كمان يوصلوا ان العالم بيعترف بيهم ويقول هذه مصممة من مصر، او هذه راقصة باليه من مكان الفلاني، او هذه مثلا مصممة جرافيكس من مصر، او هذه لاعبة من مصر. الحقيقة ان احنا النهاردة قررنا ان احنا يكون معانا نماذج مختلفة من هؤلاء الفتيات، علشان نقول انه الحياة مش كلها مشاكل. صحيح ممكن يبقى عندك احلام ما تتحققش، بس كمان ممكن يكون عندك أحلام تتحقق، المهم يكون عندك الإصرار والقوة والعزيمة. قبلها هيكون عندنا فقرة مهمة جدا عن انتفاضة الدولة لاستعادة الأراضي التي تم التعدي عليها بعد توجيهات السيد الرئيس بأن يتم استعادة حقوق الدولة على أراضيها بنهاية الشهر الجاري. النهاردة هيكون معنا دكتور جمال سلامة، عميد كلية الاقتصاد والعلوم السياسية بجامعة السويس، وهيكون معنا اتصالات كثيرة جدا حول هذا الأمر، خاصة ان في يعني اجتماع مهم جدا النهاردة تم عقد ما بين المهندس إبراهيم محلب والفريق أول صدقي صبحي ووزراء الداخلية والزراعة والتنمية المحلية والفريق محمود حجازي، ويعني عدد ورئيس هيئة الرقابة الإدارية، عدد كبير جدا من المسؤولين بيشوفوا ازاي هيقدروا يطبقوا ما طلب به الرئيس ويستعيدوا اراضي الدوله، وهكلمكم على ده بعد قليل. ايضا عندنا حوار بالساتلايت اجريناه مع كريس جارفيس رئيس البعثه الفنيه لصندوق النقد الدولي لمصر، وعنده اخبار كتيره جدا حول برنامج مع الصندوق، ماذا في المرحله المقبله، كلام عن الدولار، الكلام عن التضخم، شهاده الصندوق عن مصر في المرحلة المقبلة، أو يعني الشهادة اللي أطلقها الصندوق عن مصر. كل ده هيكون معانا بعد قليل. قبل ما نبتدي الأخبار، الحقيقة أنه النهاردة هذا الاجتماع المهم اللي كلمتكم عليه اللي بيتكلم عن أراضي الدولة، بداية تحرك جاد جدا من أجل مش بس استعادة أراضي الدولة، لكن الحقيقة استعادة هيبة الدولة. وإحنا هنا لما بنستعيد أراضي الدولة، أو واحد بندخل عش دبابير، لأنه في عصابات من الفساد مستشرية داخل الحكومة وداخل الدولة، مستشرية في كل مكان علشان الأراضي دي ناس تحط إيدها عليها والموضوع ينتهي. لكن لو فعلا وواضح ان في تحرك سريع وجاد جدا من الحكومة بعد توجيهات السيد الرئيس، احنا هنا بنستعيد الأراضي، بنستعيد حقوق المصريين، وبنستعيد وهو الأهم هيبة الدولة، وليكون الحصول على أي أرض بالقانون. فكرة إن احنا نكون دولة قانون ممكن يكون كلام، ممكن يكون مجرد شعارات، لكن لما يطبق على الأرض ولما يشعر المواطن أن هناك تطبيق القانون على الأرض بالعدل بين كل الناس، وان مفيش حد كبير او صغير يقدر يحط ايده على ارض وبقوة سلاح ياخدها زي ما بيحصل في مناطق الحدودية، او بقوة مال ياخدها دون ان يدفع حق الدولة، او بقوة بلطجة ياخدها، لان في بلطجية كتير جدا بيدخلوا بالسلاح ويدخلوا بعصاباتهم في اماكن كتيرة جدا، في قرى وفي ارياف وفي اراضي كتير جدا، يروح حاطط ايده ويطلع البلطجية ويبقى حاول بقى ان انت تاخد قطعة الارض دي.
لما يشعر المواطن أن قوة القانون نافذة وأن الدولة بتنفذ القانون أيا كان اللي بياخد قطعة الأرض، هنا هيبة الدولة بترجع. وده اللي احنا هنحاول ان احنا نساعد عليه. امبارح الرئيس في حواره مع الأهرام كان بيتكلم على ان الإعلام يساعد، وانا قلت امبارح احنا مستعدين بكل قوتنا ان احنا نساعد في هذا الامر. هذه بعض لقطات النهارده ازاء بعض الازالات اللي حصلت في عدد من المحافظات. محافظين النهارده كلهم بداوا مجموعه من الازالات. انا بس عندي سؤال دايما بساله، هو ليه لازم الرئيس يقول عشان الناس تشتغل؟ هو ليه لازم يزعق ويصرخ ويقول، يعني يبتدي يبقى يعني عصبي ويبتدي يزعق ويشخط في الناس علشان تحرك زي ده يحصل؟ هو ليه لازم تبقى خط يعني ليه لازم هو يبقى قراره علشان الحاجات تحصل؟ هذا يعني ده قانون يا جماعة، دي أراضي الدولة ما احنا عارفين. هنتكلم على لجنة إبراهيم محلب، والحقيقة اللجنة قامت بجهد كبير لكن كانت بتحتاج دعم. أكيد كانت محتاجة لمزيد من الدعم، وأظن أن الدعم موجود دلوقتي. هنتكلم على استعادة أراضي الدولة بعد قليل، لكن خلونا نشوف أولا عناوين الجزء الثاني من حوار الرئيس للصحف القومية. والحقيقة الجزء ده أيضا مهم جدا، وفي أخبار وفي يعني تصريحات شديدة الأهمية. بيقول، وأنا اخترنا الأهرام، وطبعا الحوار مع الأهرام والأخبار والجمهورية، بيتكلم أن الإرهاب لم يعد يهدد بقاء الدولة وشعب مصر وحده صاحب القرار. والحقيقة في عنوان مهم جدا آخر، القضاء مؤسسة محترمة ومجلس الدولة وضعوا اختيارهم وسأتخذ قراري طبقا للقانون والمصلحة الوطنية. طبعا احنا فاهمين هنا طبعا هذه القصة انه مجلس الدولة قرر بعد تعديل القانون انه يرشح المستشار يحيى الدكروري مرشح واحد فقط، وليس كما قال القانون 3 مرشحين، وهو بذلك يؤكد على مبدأ الأقدمية اللي حاول القانون ان هو يغيره. فالرئيس قال سأتخذ قراري طبقا للقانون وللمصلحة الوطنية، وده كلام واضح جدا. إذن قرار الرئيس مهم، وهنشوف هياخد أي قرار. اتكلم أيضا، سئل عن الترشح لفترة رئاسية تانية وقال لكل حادث حديث، لكن من الواضح ان الرئيس يعني بما انه يعلن على المصريين زي ما قال في النصف الاول من الحوار في يناير او فبراير ما قام به منذ تسلم البلد، انه بالتاكيد هيترشح لفتره اخرى. اتكلم على ايضا نشارك في القمه العربيه الاسلاميه الامريكيه بالرياض باستراتيجيه ذات امال عريضه، نقدر الدعم الروسي والعلاقات لا تتوقف على موضوع واحد، لا أقبل بأي محاولة للنيل من عمق العلاقات المصيرية بين مصر والسودان، دور إيجابي لمصر لإيجاد حل سياسي في ليبيا ورفع حظر التسلح عن جيشها الوطني أساس تحقيق الاستقرار وعودة الدولة. أعتقد الجزء ده كان معظمه عن الشؤون الخارجية وأيضا عن يعني شؤون السياسة الخارجية، لكن اتكلم ايضا عن الفتاوى. قال الفتاوى غير المسؤولة ضد جزء من النسيج الوطني تؤكد تخلف الفهم الديني ورد المواطنين عليها أبلغ رد. الحكومة تدرس مقترحات ومشروعات قوانين لضبط الزيادة السكانية بعد ارتفاعها بمعدل يزيد 3 أمثال عن زيادتها في الصين، وده مهم جدا. نتمنى أن الحكومة تخرج بفعلا سياسة سكانية واضحة لأن ده موضوع مهم. مؤتمر دولي للشباب في نوفمبر ومسؤولون أجانب طلبوا الحضور. لا أنسى مشهد أولاند مودعا ماكرون بكل لطف وأمان وأتمنى تكراره في بلادي. يعني يتمنى فكرة أن رئيس يسلم رئيس. صحيح إن كان عندنا الرئيس عدلي منصور سلم الرئيس سيسي، لكن في النهاية هو عايز انتخابات طبيعية يكون فيها رئيس يسلم رئيس، وده طبعا مشهد كلنا كمصريين نتمنى ده. وده معناه انه فعلا رئيس سيسي يعني مصر على انه يسلم مهمته سواء بعد هذه المرحلة او المرحلة المقبلة يسلم مهمته لرئيس اخر. ترامب شخصية متفردة لا تقبل بغير النجاح ونثق في قدراته ووعوده، وهناك أشياء نعلن عنها وأشياء لا نعلنها. يعني أتمنى أن أنتم تقروا هذا الحوار، والحوار الحقيقة مهم. أظن أن ده
يعني من قراءتي لحوارات الرئيس يمكن ده أهم حوار. الحوارات السابقة يمكن ما كانش فيها أخبار محددة. هنا الرئيس بعد طبعا فترة حكم مثلا 3 سنين ابتدت الجمل تبقى فيها أخبار، بقى فيها قرارات، ويعني الحقيقة أنه أظن أن هذا الحوار ربما عناوينه كمان والمتن كمان الحقيقة مما قرأناه في الجزء الأول أنا قريته بالفعل كأنه كأهم حوار أجراء الرئيس السيسي منذ يعني بدء حكمه لمصر. ننتقل للأخبار. والنهاردة كان في لقاء قمة بين الرئيس السيسي وملك الأردن العاهل الأردني جلالة الملك عبد الله الثاني. هذا الحوار أهميته مجموعة من الأمور، في مقدمتها أنه قبل القمة العربية الأمريكية التي ستعقد في الرياض. القمة دي سيشارك فيها الرئيس السيسي وعدد من الدول. كان في اتصال هاتفي ايضا بين الرئيس السيسي وترامب، والرئيس السيسي وترامب والملك عبد الله. تنسيق المواقف المصريه الاردنيه مهم جدا قبل هذه القمه وقبل زياره ترامب لاسرائيل، وهي زياره ايضا مهمه. فكره ان احنا نضع المبادئ بتاعت لو في حوار عن السلام، في كلام عن مؤتمرين، في أنباء عن مؤتمر قد يعقد في الولايات المتحدة بين الفلسطينيين والإسرائيليين برعاية أمريكية، وفي كلام عن مؤتمر قد يعقد في الأردن بين الفلسطينيين والإسرائيليين برعاية أردنية أيضا. فالحقيقة أنه لسه أردنية مصرية، فلسه هذا الحوار يعني لم يرشح عن خبر أكيد، ولكن اللقاءات المصرية الأردنية دائما مهمة قبل أن ننتقل، قبل أن كل القمم ما تعقد. طيب خلونا نبدأ فقراتنا ونشوف لقائنا الذي أجريناه مع كريس جارفيس رئيس البعثة الفنية لصندوق النقد الدولي. أجرينا هذا الحوار بالأمس بعد انتهاء الحلقة بالأقمار الصناعية من واشنطن. معنا من واشنطن عبر الأقمار الصناعية السيد كريس جارفيس رئيس بعثة صندوق النقد الدولي لمصر. البعثة أنهت منذ أيام المراجعة الأولى لبرنامج الإصلاح الاقتصادي، والحقيقة صدر بيان مهم جدا من بعثة الصندوق. الآن مصر تنتظر الشريحة الثانية من القرض. هنسأل السيد كريس على مجموعة من يعني نقرأ معاه بيان الصندوق ونسمع رد فعله عن المراجعة وعن مستقبل الاقتصاد المصري في المرحلة المقبلة. أنا هقول الأسئلة باللغة الإنجليزية وهيكون طبعا في ترجمة. كريس جارفيس, Mission Chief for Egypt, and Chris, you're a great friend anyway. Welcome to CBC and glad to have you. Thank you, Lamise. It's nice to be talking with you again. You've actually you've had a great statement that was quite positive on the budget and also on the social safety net measures. What can you tell us about that? Well, I think the government has really earned a positive statement and an endorsement from the IMF. They produced a strong budget, one which both helps to bring down the budget deficit and indeed holds out the promise of achieving a primary surplus in Egypt for the first time in many years. And they've also produced a budget which will allow for more spending on the social safety net, which is really important to help protect vulnerable people in Egypt while the adjustment program is going on. So overall, I think a very good budget and very constructive discussions with the government. So when will the IMF board meet to approve the second part of the loan, and when will Egypt get that part? Well, we would expect the board to meet in a few weeks. What has happened so far is that we have what's called a staff level agreement, which is that our mission agreed on the policies that the government is planning to follow,
and we consider that they are strong enough to take the programme to our executive board. The executive board has to approve all programmes. We expect that to happen within a few weeks, and the money would then be available, $1.25 billion, on the day after the board meeting. What are the coming steps of the economic reform program that Egypt has presented and you've agreed upon? What are the steps of the future? What are the coming steps? Well, it's essentially a continuation of the reform program that was begun in 2014. You know, we see a gradual reduction in the budget deficit, and we expect that to bear fruit in the form of a reduction in public debt during next year. We see measures to control inflation, which is a very important issue. We see the continuation of the exchange rate float, which has been a great success. And we see a pursuit of an agenda of what we call structural reforms, which are really reforms designed to improve the efficiency of the economy, improve the business environment, and stimulate growth and create jobs. And I would single out two very important laws that have been passed recently. One is the industrial licensing law, which we think will make a major contribution, and the other was the investment law. We think both of those will really improve the environment for businesses operating in Egypt, both local and foreign. So that's what you have seen, but what about the coming steps? I mean, what are you expecting for the coming periods? We discussed the 2017-18 budget, which, as I say, represents a continuation of the kind of positive trends we've seen. We discussed with the central bank how to address the issue of inflation, which is very important and which affects so many people. And we're confident that they have the tools to address that. And those laws that I mentioned, you know, passing laws is one thing, implementing them is another. So there'll be the executive regulations and there'll be the actual implementation of important laws. You've talked about inflation, which we are all worried about in Egypt. The prices, this is the main thing that people are suffering from, the high prices and the inflation in general. And you said that you've talked to the central bank about that. Did you advise the central bank to raise interest rates, or do you think what other tools can he use to get the inflation down? Well, there's a variety of tools that the central bank can employ. Interest rates are one of them. So is the amount of credit that banks are able to give, which is influenced by how much liquidity the banks have. But it's not it's the central job of the central bank to help contain inflation, but they also need support from other parts of the authorities. And for example, the government's plans to bring down the budget deficit will also help to reduce inflation, because over the last few years it's been a high budget deficit, and the money that's needed to be created to finance that, which has been one of the things that's fueled inflation in Egypt. How dangerous is the inflation on the economic reform? How dangerous is it? Well, I think inflation has quite damaging effects in many ways. I mean, for a start, the people that are least protected against inflation are the poorest people. Better off people tend to have money and assets that rise with inflation, whether it's the stock market or property. Whereas, say, people who are on fixed incomes, they tend to suffer more from inflation. You know, one of the things we like about the budget is the stepping up of support for social protection. And we saw a great expansion in Takaful and Karama over the last few months, and the number of people that have been covered by that. And that's really important. But it's also important to maintain the value of benefits which people receive, and those have been eroded by inflation. And you can operate on that in two ways. First, by increasing the value of support,
but also by bringing down the rate of inflation. So that's the sort of present damage that inflation does. The other thing is, over the medium term, it's a lot better for an economy to have a low rate of inflation. It's much more predictable for people if prices aren't going up all the time. And one of the things that we talked about with the central bank, and we were very happy that we had a convergence of views on this, is that there should, in the medium term, over the next 3 or 4 years, the aim should be to bring inflation down to single digits and introduce a lot more predictability into prices, and also remove some of those bad effects, especially on poor people, that come from high levels of inflation. What about energy subsidies? Have you talked with the government about reducing the energy subsidies? Within the program that you've agreed with the Egyptian government, there is a scale of reducing subsidies on energies, on oil and whatever. So what is the next step? Are we going to see energy subsidies going down in the year 70, in the budget and the coming year? Well, we did talk about energy subsidies because they're a very important part of the government's programme. I mean, I think it's important to realise that even now, after some of the increases in fuel and electricity prices, energy prices still amount to about 1/5 of the government's budget, excluding interest. And that's money that could be spent on other things like health or education or social benefits. Both the President and the government are very conscious of that, and they have a plan to eliminate fuel subsidies on most products, on the main products, within about 3 years. We think that's a good plan. We leave the precise timing of measures to reduce subsidies to the government to decide, but we strongly endorse that objective of spending less on fuel subsidies, which often benefit better off people with big cars and big houses, and spending more money on health, on education, on social benefits. But should we be expecting in the coming year another reduction on energy subsidies? Well, as I said, it's for the government to both decide on and announce the particular measures that it's planning to take. The exchange rate is rather stable for a long time, but still, do you think that this is a very high exchange rate? I mean, the pound against the dollar. Do you think it's a high exchange rate, or what do you think is the fair price of the Egyptian pound? Fair value. Well, you know, one of the last interviews I gave on TV, I philosophized a bit about the exchange rate, and I regretted that afterwards. So I'm inclined to say, you know, there's a saying where I come from: once bitten, twice shy. What I would say is that I think the system is working well, and there is now a market exchange rate in Egypt. So the actual exchange rate is going to be determined by market participants, not by economists' views. So we can't talk about the fair value of the pound against the dollar. Well, I'm sure you can talk about it, but I'm not going to right now. Let me take you to something, another question, which is the social safety net. Still, although there is starting to be a good network of a social safety net, still a lot of people do not feel the effect of it across the board. Why do you think this is so, and how can we increase that social safety net? Well, we had a fantastic conversation with Minister Gadawali about this, actually, and she has some great ideas for how the safety net can reach more people and reach them in an effective and fair way. I mean, one of the major developments that is really good is the expansion of Takaful and Karama, and I think also social pensions. There are also smaller initiatives which are still very important, like making more free school meals available for children,
and I know that there are plans underway to try to improve public transportation, which is an element of improving life for people. In terms of why the effects of it aren't being felt more, I think you have to come back to inflation and the importance of containing that, because some of the value of the social benefits that are there has been swallowed up by higher inflation. And that really comes back to what I was saying earlier about bringing that under control and making sure that that the social protection budget is worth what it is budgeted for, what it's intended for. How much is the financial gap, and how are we going to finance that? Well, I think this is going to be a lot less dramatic than it was when we were approving the board, approving the program in the first place. We currently see a financing gap of about $2 billion. You know, the financing gap is a kind of residual after we've taken into account everything else. And we think that that $2 billion can be fairly comfortably filled, probably mostly from the World Bank, which is planning to disperse about $1 billion, and also some money from the African Development Bank and from bilateral countries, mostly European countries, who had pledged some support this year, but some of that is actually only going to be dispersed next year. So I'm pretty comfortable about the financing gap this time around. Chris Jarvis, the mission chief for Egypt from the IMF. Thank you very much. I really appreciate you being with us always. وده كان كريس جارفيس رئيس بعثة صندوق النقد الدولي لمصر، والحقيقة قال كلام مهم جدا فيما يتعلق بدعم الاقتصاد المصري وان احنا على الطريق السليم. نتمنى ان نكون كذلك. هذا الحوار سجلناه بالأمس، مجموعة مهمة من المعلومات قالها لنا، يمكن ختمها بمعلومة مهمة إنه الفجوة التمويلية حوالي 2 مليار دولار، وهو مطمئن إن مصر تستطيع إنها تضمن هذه الفجوة. اتكلم على التضخم وقال إن إحنا بنسعى لخفض التضخم، وهو واثق إنه البنك المركزي سيعمل على خفض التضخم سواء عن طريق الانترست ريت أو سعر الفايدة أو عن طريق الأدوات الأخرى. اتكلم على الحقيقة السوشيال سيفتي نت، وده كان كلام مهم. ولدينا معلومات إنه، وده اللي قاله الرئيس امبارح، لكن لدينا معلومات إضافية إنه الفترة الجاية فعلا سيتم إعلان مجموعة من الإجراءات للحماية والأمان للطبقات المختلفة، منها الطبقة المتوسطة. ده قاله الرئيس امبارح. لكن الحقيقة أنا لما اطلعت على مجموعة من هذه الإجراءات، هي إجراءات ممتازة فعلا، من أكتر المرات اللي أنا يعني كنت سعيدة فيها فعلا وأنا بشوف مجموعة من الإجراءات المهمة اللي لها علاقة بشبكة الضمان والحماية الاجتماعية. وفعلا دي إجراءات ممتازة إذا ما طبقت، بتستهدف شرائح مختلفة، يعني مش بس الشريحة الدنيا، بتستهدف كمان الشرائح المتوسطة. يمكن دكتورة الوزيرة غادة والي تقول لنا الكلام ده الأسبوع الجاي، يعني لما يكون خلاص يمكن الإفصاح عنه. دلوقتي نتكلم على العبث بأراضي الدولة ومحاولة استعادة هيبة الدولة مرة أخرى، واستعادة سلطة الدولة على أراضيها. النهاردة الرئيس يعني كان الرئيس اتكلم حول هذا عن الموضوع ده منذ أيام في افتتاحات يوم الأحد في افتتاحات الصعيد، لكن النهارده كان في اجتماع مهم جدا زي ما قلت لكم بالامس مع المهندس ابراهيم محلب والفريق اول صدقي صبحي وزير الدفاع، وزراء الداخليه والانتاج الحربي والزراعه والتنميه المحليه، والفريق محمود حجازي رئيس اركان حرب القوات المسلحه، ولواء احمد جمال الدين مستشار الرئيس للشؤون الامنيه، وكبار قاده القوات المسلحه في كل الافرع وفي كل الجيوش، لان هم دول اللي هينفذوا على الارض، بالاضافه لمساعدي وزير الداخليه لدراسه التكليفات السيد الرئيس. في محورين المجموعه شغاله عليهم، في محور له علاقه باستعاده الارض، في طبعا تقنين الارض عن طريق لجنه المهندس محلب، هو لجنه استرداد الاراضي دي بتقوم بتقنين الارض للناس اللي زرعوا بالفعل واستثمروا بالفعل
وامامهم فرصه، وبالفعل في الاف الطلبات لتقنين الاراضي، ودي شغالين عليها. لكن في بنتكلم في 17,000 طلب لتقنين اوضاع المخالفين، وده واستردت حوالي 70,000 فدان من الاراضي الزراعيه و7,000 فدان للهيئه المجتمعات العمرانيه. الجزء الثاني يتعلق بالقانون، بيدرسوا الثغرات القانونيه التي تجعل يتسرب منها من يستولي على ارض الدوله وتخليه حق قانوني. والحقيقه انه غريب، يعني احنا البلد الوحيده اللي الاستيلاء على ارض الدوله فيها بيقنن، والبلد الوحيده اللي فيها هذا الحجم من التعديات على اراضي الدوله، سواء التعديات على النيل، التعديات على الصحراء، التعديات على الاراضي الزراعيه. احنا عندنا تعديات في كل مكان. اولا اسمحوا لي ان ارحب بضيفي الدكتور جمال سلامة، عميد كلية السياسة والاقتصاد بجامعة السويس. اهلا يا دكتور. اهلا بحضرتك استاذ لميس. يعني خلينا نبدأ اولا حجم هذه التعديات. هل نقدر ان احنا نحصر هذا الحجم من التعديات؟ هناك عدة انواع من التعديات. طبعا بالنسبة للحجم على سبيل الحجم، اظن ان كثير من الهيئات التي تم التعدي على ارضها لديها حصر بهذا، لكن تبقى مسألة الاراضي الصحراوية التي هي بحاجة بالفعل الى حصر دقيق اكثر مما هو مطروح الان. نحن نتحدث عن تعديات على اراضي اوقاف، تعديات على اراضي زراعية، تعديات على اراضي هيئة سكة الحديد، تعديات ايضا على اراضي هيئة الطرق والكباري، وان كانت طبعا هيئة الطرق والكباري بتزيد التعديات بشكل سريع لانها بتكون تعديات ملحوظة بشكل آني، فبيتم التعامل معها بشكل حديث. تعديات ايضا على الاراضي الصحراوية، وهي اكثر انواع التعديات التي يعني بتشهدها او هي ادت الى تفاقم المشكلة. المشكلة هي مشكلة مزمنة لانها يعني وليست وليدة سنة او سنتين او بعد 25 يناير، هي مشكلة متطورة من قبل طبعا 25 يناير بكتير، بس زادت بعد 25 زادت بعد كده. فبالتالي ده اللي ادى الى ما تحدثت انت عنه في المقدمة. الرئيس بيجتمع بوزير الدفاع ورئيس الاركان وقادة الجيوش، كل هذه الامور، لان الدولة باجهزتها التقليدية او الروتيني العادي، سواء حتى باجهزتها الرقابية، يعني لم تستطع ان تواجه هذه الظاهرة منذ سنوات عديدة، منذ عشرات السنين حتى يومنا هذا. فيبدو ان هناك تصور جديد للتعامل مع هذه المشكلة. طيب هنشوف هذا التصور، لكن خلوني اقول لكم ايضا الجلسه دي او الاجتماع ده يعني انتهى بايه؟ انه حصر جميع الاراضي المخالفه والمتعارف عليها داخل كل محافظه، والبدء في اعمال الازاله فورا، استثناء الاراضي المزروعه والمنتجه ومزارع الدواجن المخالفه بعد تقنين اوضاعها، سرعه انهاء اجراءات التعاقد وسداد قيمتها من خلال لجان فرعيه على مستوى المحافظات. بالفعل المحافظات بدات ازالات. النهارده عندنا يعني شفنا ازالات في محافظه القاهره. النهارده كان في عدد من الازالات 320 فدان في محافظه القاهره. محافظه الجيزه كان فيها ازالات، في الانطره شرق، ازالات في بني سويف، ازالات في دمنهور، اسيوط، الشرقيه واسوان والسويس. كل دي كانت حملات ازاله النهارده كانت شغاله. طيب معي على الهاتف الكاتب الصحفي احمد ايوب المتحدث باسم لجنه استرداد اراضي الدوله. مساء الخير يا استاذ احمد. مساء الخير يا استاذ ولميس، ومساء الخير الدكتور جمال. اهلا. يعني كلمني على اللجنه وصلت لايه حتى هذه اللحظه، يعني حجم الاراضي اللي انتوا قدرتوا تستردوها وحجم الاراضي اللي تم تقنينها. اولا اللجنه تعمل منذ حوالي 14 شهر بتوجيهات هي نفس توجيهات الرئيس بالمنطقه. رقم واحد، التقنين احترام الناس اللي اثبتوا جديه وزرعوا واستثمروا. اثنين، لا الصوت يا جماعه مش واضح. التقنين، سامعاني كده يا استاذه؟ سامع حضرتك، اتفضل. التقنين لكل من اثبت جديه وزرع واستثمر. رقم اثنين، سحب الاراضي فورا من كل من حاول ان يتاجر او يتربح او يصفقع اراضي الدوله. فيما يتعلق بالسحب، سحبت اللجنه كانت من خلال قوات انفاذ القانون ان احنا نسحب حوالي 80,000 فدان خلال الفتره الماضيه، منهم حوالي 70,000 فدان اراضي زراعيه، 7,000 فدان تابعين لهيئه المجتمعات العمرانيه، وحوالي 3,000 فدان لجهات متفرقه ما بين وزاره النقل ووزاره الري والمحافظات، منها محافظه القاهره اللي احنا ردينا ليها 150,000 متر في موجه ازاله واحده. ده بالنسبه لسحب الاراضي.
بالنسبه للتقنين تلقت اكثر من 17,000 طلب خلال الفتره الماضيه. هي الاراضي المثبته في طلبات التقنين 2 مليون فدان على مستوى الجمهوريه. لا معلش، طب انا عشان الخط بيقطع برضه، جالكوا 17,000 طلب، انتهيتوا من كام يعني قننتوا اوضاع كام من ال 17,000؟ احنا طلبات. طب ممكن نطلبه تاني يا جماعه، ممكن نطلب استاذ احمد ايوب تاني لانه الخط وحش، ويا ريت نطلبه على خط ارضي لو ممكن. طيب ارجع تاني لحضرتك دكتور جمال، يعني ليه مصر فيها كل هذا الكم من التعديات؟ مصر واحدة من أكتر الدول في التعدي على الأراضي، إيه السبب؟ أتفق معك، يعني ما فيش دولة في العالم بتسمح بمثل هذا التعدي أو الاستيلاء على الأموال العامة، لكن أيضا نتيجة في بعض الأحيان قد يكون التشريع غير حاسم، قد يكون الأجهزة التنفيذية نفسها غير حاسمة، أو لا ننسى أيضا الفساد الإداري. يعني نحن نتحدث عن فساد إداري بيقنن هذا الوضع وبيشرن هذا الوضع. الدولة حينما بتقنن وضع اليد فهذا نوع من التنازل، لأن في الأصل هذه في الأصل أموال عامة لا يجوز التنازل والتصالح بشأنها. بتكافئ المتعدي. هو يعني هناك تصور بعد كده ان بيقول طالما ان هذا لا يتعارض، او ان هذه القطعه الارض لا تتعارض مع مشروع تنموي مستقبلي الدوله بتفكر فيه او كل هذه الامور، فبالتالي يمكن ان نقنن هذا الوضع، ولا سيما في المناطق الزراعيه فقط، الاراضي المستصلحه زراعيا، وهذا ما بيتم تقنينه. طيب نرجع تاني تاني استاذ احمد ايوب. استاذ احمد كنت بتكلمني عن 17,000 طلب، قننتوا اوضاع كام من ال 17,000؟ احنا اغلقنا باب تلقي الطلبات يوم 15/4 يا استاذ لميس، واحيلت هذه الطلبات كلها الى اللجان المختصه لسببين. اولا انا عايز اتاكد ان الاراضي المسجله في هذه الطلبات صحيحه وارقام صحيحه مش مبالغ فيها. رقم 2 ان كل الاراضي بينطبق عليها توجيهات سياده الرئيس اللي هي انها تكون اراضي مزروعه بجد، مش اراضي مدوره او اراضي تم تسعيرها. كل الطلبات دي احيلت. احنا حتى الان الجاهزين للتقنين حوالي 1211 طلب. جاهزين فعلا للتقنين فقط 1200 من ال 17,000، ده قليل قوي. لا، ما هقول لحضرتك ليه بقى؟ لانك انت بتاخديهم ده في عندنا بعد كده 3000 طلب هيروحوا لجان التسعير خلال الاسبوع ده، هيخلصوا تسعير، يبقى عندك على نهايه الاسبوع اللي جاي ده 5000 طلب جاهزين للتقنين. انا يهمني جدا حاجتين: اعاين على الطبيعه واتاكد من الارض ديت فعلا مزروعه. 2 اسعرها بالشكل اللي يحفظ حق الدوله وفي نفس الوقت ما يهدرش حق المواطن، لان فكره العداله الاجتماعيه طبعا اللي بيأكد عليها سياده الرئيس. طب ال 17,000 طلب دول تقريبا كام فدان؟ 2 مليون فدان. 2 مليون فدان. 2 مليون حسب المسجل يا استاذ امير بالطلبات نفسها. وبالتالي احنا دلوقتي من ضمن الحاجات اللي بتعملها اللجنه انها تتاكد ان الارقام دي صحيحه، ممكن تزيد ممكن تقل. هل بداتم فعلا يعني في عمليات الاسترداد؟ يعني دي الطلبات، انتوا ابتديتوا فعلا عمليات استرداد الاراضي؟ احنا استردينا بقول لحضرتك حوالي 80,000 فدان. 80,000 فدان في الاسترداد ده بقى؟ منهم 70,000 فدان زراعي، 7,000 تابعين لهيئه المجتمعات العمرانيه، 3,000 لجهات مختلفه منها. دي بقى صاحب الارض بيجي يديها لكم ولا انتوا بتاخدوها يعني؟ لا، قوات انفاذ القانون بتنزل تنفذ قرارات الازاله وفقا للقانون. وبالمناسبه هذه هي كل قرارات الازاله اللي جات لنا من جهات الولايه، بمعنى اللجنه جابت كل جهات الولايه ال8: التنميه الزراعيه، المجتمعات العمرانيه، الاثار، الري، النقل، الاوقاف، قالت لهم ادونا قرارات الازاله اللي عندكم عشان نسترد الاراضي. ادت كل ما وصل للجنه من قرارات ازاله تم تنفيذها وتم استرداد 80,000 فدان. يعني اللجنه ما عندهاش دلوقتي اي طلب لقرار ازاله من اي جهه من الجهات. طيب ارجع تاني للناس اللي بتقنن اوضاعها، هل يعني تم تقنين وضع اي حد؟ انتوا لسه بتقولي طبعا لا تم تقنين. تم تقنين وتسليم عقود كمان. احنا سلمنا عقود لبعض الحالات. كام حد بقى؟ كام شخص تم؟ في حاجتين احنا بنقنن نوعين: اراضي زراعيه، 2 اراضي تغيير النشاط زي طريق مصر اسكندريه الصحراوي. واعتقد في حاله واحده من الحالات وهي السليمانيه تم الحصول على ارض بقيمه 2.3 مليار جنيه، هي حق الدوله في المشروع ده. نتيجه هنا اللي بيقنن بيديك ارض ولا بيديك فلوس؟ لا، هنا خدنا ارض لاسباب ثانيه مختلفه خالص، هي اسباب قانونيه خاصه بملك المشروع، وكان عشان تسترد حق الدوله بسرعه كان ده المتاح قدامك انك تاخدوا 360 فدان قيمتهم 2.3 مليار. لكن في اوضاع اخرى هكمل لحضرتك حته مهمه جدا. اتفضل. اللجنه بتعمل ايه؟
بنبحث عن مطور عقاري عشان نبدا نبيع الارض دي، وربما تجيب اكتر من سعرها عشان نبقى دخلنا لخزينه الدوله. الحاجه الثانيه، احنا دخل خزينه الدوله الان حوالي مليار جنيه من التقنين، سواء تقنين تغيير النشاط او بيع المزادات. احنا بايعين اراضي بالمزاد يعني حوالي 5200 فدان، قيمتهم ما يوازي 470 مليون جنيه. فانتوا دخلتوا خزانه الدوله مليار جنيه من احسبها مع حضرتك حسبه بقى بسيطه جدا. يا ريت. ايه الحسبه ديت؟ القانون بيقول لي لما تبيع بالمزاد او تقنن خد 10% كمقدم. فالمليار جنيه دي يا استاذ لميس هي جزء من هي تمثل ال 10% من حوالي 10 مليار جنيه تم التقنين، او 8 مليار تم التقنين بيها، اما تقنين تغيير النشاط، تصالح على تغيير النشاط، طيب. او تقنين اراضي. فانت توتل المبلغ اللي انت خدته في تقنين الاوضاع ايه؟ حوالي بالظبط 700 مليون جنيه تقنين اوضاع او بيع مزادات. ده رقم واحد. رقم اثنين وده مهم كمان عشان برضه نعرف اللجنه شغاله. دي ال 10% بس، ده رقم قليل اصله قوي اللي انت بتتكلم عليه. ال 10%. انا بتكلم حضرتك على 10%، يعني تحسبيهم هتلاقيهم ما يقابل 7 مليار جنيه. يعني انا قننت حوالي 7 مليار، ال 10% بتاعتهم 700 مليون جنيه. رقم اثنين وده مهم كمان، احنا اكتشفنا ان هيئه التنميه الزراعيه ليها ديون بره تبقى تعتبر كانت شبه معدومه، 2 مليار جنيه. بدأنا نشتغل عليهم في 3 شهور فقط، حصلنا منهم 350 مليون جنيه. بداية من شهر 1 حتى الآن 350 مليون جنيه. رقم 2، اشتغلنا على المحافظات. محافظة القاهرة وحدها استردينا ليها 150 ألف متر في موجة إزالة واحدة. أنت عارف يا أستاذ لميس في جزء قطعة أرض واحدة على كورنيش النيل استرديناها حوالي 10,000 متر. تعرف قيمتها السوقيه تتعدى 6 مليار جنيه. طبعا هو ممكن تمام. ال 7000 فدان اللي احنا استرديناهم لهيئه المجتمعات العمرانيه قيمتهم السوقيه لو على المتر الواحد ب 1000 جنيه، وحضرتك عارفه ان المجتمعات العمرانيه اقل متر بتبيعه ب 5000 و 6000. لو حسبنا ال 7000 فدان دي على 1000 جنيه بس المتر، قيمتها السوقيه حوالي 8 مليار جنيه. طب ازاي دلوقتي القرار بتاع السيد الرئيس ويعني والاجتماعات اللي بتحصل دي ازاي ممكن تساعدكم؟ وانا عارفه المهندس محلب كان موجود في هذه الاجتماعات، ازاي ممكن تساعد اللجنه بمزيد من انها اما تسترد اراضي او تقنن اوضاع، او انها يعني ازاي هتساعد عمل اللجنه؟ رقم واحد، عندما يصدر الرئيس توجيه بهذا الشكل وهذا الحسم وهذه القوه، هو بيعطيكي يعني دعم رئاسي جديد انت محتاجاه عشان تنسيق الجهود على مستوى كل المؤسسات والجهات من اجل هل كان عندكم مشكله في انفاذ القانون في اي لحظه من اللحظات؟ لا، قوات انفاذ القانون ما كانش عندها اي مشكله غير مشكلتين. المشكله الاولى انه احيانا كان بيجي لنا الاوراق مش مكتمله، وبالتالي كان بتحصل نوع من التوهان. الارض دي فين؟ احنا كنا بنصل احيانا يا استاذ لميس انك ما انتش عارفه الارض، الخريطه اللي جايه لك الارض بتاعتها مش واضح هي فين. دي رقم واحد. رقم اثنين، الوضع القانوني، ودي كانت مشكله. ليه؟ كنا من البدايه في قرار اللي احنا واخداه احترام كل ما هو حكم قضائي او قضايا متداوله امام القضاء. اي حاجه احتراما لدوله القانون كنا بنحترمها. وطبعا عندنا ناس حريفه انهم يلجأوا للقضاء طبعا، وده هنتكلم عليه بعد شويه. النزاع. وبالتالي عندنا لجنه قانونيه على اعلى مستوى من المستشارين ورؤساء محاكم الاستئناف ومستشارين مجلس الدوله بتتعامل مع هذه الملفات بدقه لسبب واحد. احنا كان في قرار مهم جدا بناء على توجيهات الرئيس والمهندس محلب اصر عليه، ان مش عايز يسترد حته ارض ويرجع ياخدها تاني او يرجع بالتعويض على الدوله. وبالتالي كان لازم كل اوراق اللجنه في اي قرار سواء هنسترد او هنقنن تبقى اوراق سليمه مضمونه 100% عشان ما نديش فرصه او ثغره للتلاعب منها، لان ده كان بيحصل في عقود سابقه، وكان دوالي الفساد اللي موجوده في عقود سابقه كانت بتتلاعب وتمكن بعض المستغلين والمغتصبين من اراضي الدوله بدون وجه حق. فده اللي احنا كنا بنحاول نقفل الدوائر القانونيه عشان نقدر نسترد حق الدوله بجد من غير ما يرجعوا على الدوله بالتعويض. وانت عارفه الالاعيب اللي بتحصل بالشكل ده. طب استاذ احمد، سؤالي الاخير، هل عندنا تصور بحجم التعديات على اراضي الدوله قد ايه؟ لو انا خدتها عندي 3 انواع. رقم واحد الاراضي الزراعيه، لو انا خدتها بحسبه الطلبات اللي قدمت فانا بتكلم على الاقل في 2 مليون فدان. بحسبه الطلبات اللي قدمت، وقد تزيد لان في طلبات ثانيه قدمت او بيحاولوا يقدموها بعد غلق باب التقديم. ده رقم واحد. رقم اثنين، انا عندي ثروتين ما حدش كان واخد باله منهم، اللجنه فتحتهم واشتغلت عليهم يا استاذ وليد. واحد، ثروه اسمها اراضي طرح النهر على مستوى الجمهوريه،
ولما فتحناها اكتشفنا ان هذه الثروه، فتحتها اللجنه اكتشفت ان هذه الثروه اولا نصها مش محصور، يعني مش موجود في الدفاتر الرسميه. رقم اثنين، ان حصيلتها ممكن تصل الى 3 و4 و5 و6 مليار جنيه في السنه، بينما الحصيله الفعليه اللي كانت بتدخل خزانه الدوله في سنه واحده 170 مليون جنيه. تخيلي ارض ممكن تجيب مليارات. طرح النهر دي اللي هي ايه؟ اللي هي الاراضي اللي على جانبي نهر النيل، اللي هي ما بين انديه وكازينوهات وفيلات وحاجات زي كده، او الجزر اللي بيتعمل لها حق انتفاع. فتخيلي كان المفترض تجيب مليارات، كان اللي بتدخله كلها 170 مليون جنيه في سنه. يعني انت مهدر عليك قد ايه؟ اللجنه فتحت هذا الملف وبيتم حصرها على مستوى الجمهوريه، والحمد لله انتهينا من حصر 6 محافظات، هم 16 محافظه فيهم طرح البحر. انتهينا من حصر 6 محافظات و4 محافظات ثانيين هينتهي الحصر منهم الاسبوع القادم، ثم ال6 محافظات الاخرين قبل 30/6 هيكون تم الحصر. دي الثروه الاولى. الثروه الثانيه الجزر النيليه. انت عندك 32,000 فدان جزر نيليه متعدى عليهم، وكان تحصيلهم يكاد يكون صفر. النهارده اللجنه فتحت هذا الملف وبدات نجري احصاء حصر ليهم دقيق، وازاي نرفع حق الانتفاع عشان ندخل اعلى عائد للدوله، لان عندي اوضاع قائمه موجوده ما ينفعش ازيلها، انما ينفع ارفع حق الانتفاع وادخل للدوله مليارات جديده او مئات الملايين جديده لخزينه الدوله. بشكرك شكرا جزيلا كاتب الصحفي احمد ايوب متحدث باسم لجنه استرداد اراضي الدوله. تعليقك ايه على الكلام اللي هو؟ احنا بنتكلم على 2 مليون فدان ده مبدئيا اللي هم اقروا بيه، في حين ان هيئه الاصلاح الزراعي بتتحدث عن منذ ان عام 52 حتى يومنا هذا 3 مليون و2 فدان اللي تم استصلاحهم. على يعني احنا بنتكلم على، واحنا عايشين في كام فدان؟ يعني بنتكلم على اراضي زراعيه موازيه، فبالتالي يعني قضيه كبيره جدا، فبالتالي كان يعني من الضروره ان يتم التصدي لها. بعتقد طبعا انها موضوع تراكمي يعني منذ، وهيحتاج وقت جدا، وقت كبير، لان فكره الاستشكال في وقف تنفيذ الاحكام كل هذه الامور حتى ما تم الاجراءات التي تمت بالامس والامس الاول في معظم المحافظات بتتعامل مع الحالات التي صدر لها قرار ازاله بشكل نهائي. فبالتالي نحن نتحدث عن هي المشكله ان الاوقات عماله تطول، ان هو حد بيستشكل وحد بيروح داخل والقضاء بيطول بالسنين، فتفضل الارض. وده اللي بيدفع البعض بيتحدث عن قانون الطوارئ، تطبيق قانون الطوارئ على حالات. ده اللي قاله الرئيس. هل يمكن تطبيق قانون الطوارئ على في نص في قانون الطوارئ بيجيز نزع الملكيه والاستيلاء على العقارات والمنقولات في حتى وان كان يملكها الشخص ملكيه خاصه للمنفعه العامه. فبالتالي انا اعتقد ان في بعض الحالات قد يتم التعامل مع مثل هذه الحالات، لكن لن يتم التوسع. حتى الان نحن امام اجراءات قانونيه بيتم اتخاذها وبيتعامل وفقا للقانون. فبالتالي يعني القضيه هي قضيه ثروه مهدره ويعني طبعا. طب احنا خلونا نذهب للمحافظات. مين معانا يا جماعه؟ سياده اللواء ياسين طاهر محافظ الاسماعيليه. مساء الخير يا سياده اللواء. مساء الخير يا فندم. اهلا بيك يا فندم. يعني بداتم الحملات بالفعل؟ فعلا يا فندم، بدانا فعلا وكان والنهارده تم استرداد 1071 فدان في منطقه جنوب شرق القنطره شرق، في شرق المحافظه. ايه الصعوبات بصراحه يا سياده المحافظ اللي انتم بتواجهوها في هذه في مثل هذه الامور؟ هو الصعوبات ان كان في يعني حالة الصعوبة في الوصول إلى بيانات واضحة مع جهات الولاية. أنت تعلم يا فندم أن المحافظات على أرضها العديد من جهات الولاية. ده انتوا عندكم سيرك بصراحة، كل الناس موجودة. وكل واحد عنده معلوماته الخاصة بيه. عشان أطلع بقى المعلومة النهائية اللي احنا اشتغلنا عليها خدت مننا مجهود، لكن الحمد لله يمكن انا عملت اجراء والسيد رئيس الوزراء في الصوره منه ان احنا عملنا لجنه دي من فتره، وكان رئاسه اللجنه للقوات المسلحه، وعملنا حاله تصفيه كامله لجهات الولايه اللي موجوده في المحافظه، وعملناها فيها ارض تم التصرف فيها بشكل نهائي، وده خلاص يبقى راجل موقفه شرعي ومعاه ما يثبت وجوده على الارض. ارض عليها جديه تعامل واستزراع فعلي ومغروسات قديمه، وده مقدم طلبات، وهتقوم الجهات الرسميه سواء لجنه استرداد الاراضي او جهات الولايه باخذ حق الارض فيها.
لكن الجزء الاخر بقى ان ارض عليها اغتصاب بين وناس موجوده لصالح تسييع الاراضي ديت والمتاجره فيها دون ان يكون عنده استعداد لاعطاء الدوله حقها. التمييز ده والتمييز ده ساعدنا على ان احنا نعمل حظ سريع اول ما جت توجيهات سياده الرئيس والمهمه اللي في الوقت الضيق ده، وبدانا نشتغل فورا من خلال خطه زمنيه. انا بقول لسيادتك خلال الوقت المحدد هنسترد 10,000 فدان شرق القناه في منطقه الانطره شرق او في حدودنا الاداريه على ارض سيناء في شرق القناه، و2800 فدان غرب القناه، ولايات مختلفه لجهات ولايه مختلفه بقرارات ازاله باجراءات قانونيه. ويمكن انا سامع الكلام مع ضيفك الكريم، احنا كمان مش هنحتاج فعلا قانون الطوارئ لان احنا بنتعامل مع واحد مغتصب. القانون يجرمه، القانون العادي القانون العادي يجرمه يا فندم. ده حرامي، ده مؤاخذة في الكلمه، حرامي. وبالتالي انا النهارده عملت اجراء مع السيد مدير الامن والساده ممثلي القوات المسلحه ان احنا عملنا اجراء رسمي بضبط واحضار وتحرير محاضر لمن قام بالتعدي على الارض اللي احنا كنا فيها النهارده، وسياده المدير الامن ادى اوامر بضبط واحضار وادى الاوامر دي قدامه. خليني اسالك سؤال الناس يا سياده اللواء. طبعا انا سعيد، انا بعرض الصور وحضرتك بتتكلم، بنعرض صور الازالات اللي في الاسماعيليه. ناس بتسال طب يا جماعه ليه يا سياده المحافظين ليه ما كنتوش بتقوموا بهذه الازالات قبل ما كلام الرئيس؟ يعني احنا عارفين القانون وعارفين ان احنا عايزين نعمل ازالات وفي تعديات على الاراضي، ليه ما قمتوش بده قبل كلام الرئيس؟ لا يا فندم، احنا عايز اقول لسيادتك احنا على مدار الفترات اللي فاتت هناك حملات ازاله متتاليه في اماكن واسترداد اراضي. يعني حضرتك انت كنت معايا في الصوره لما كنا بنخلص موضوع قريه الامل ونسلمها للمتابعين بتاعها. احنا عاملين ازاله على ما يقرب من 850 فدان وشلنا ناس برضو بنفس الحاله منها. بس اللي احنا بنستفيد بيه دلوقتي ان هناك حاله على مستوى الدوله، حاله وده بيسهل حاله وفي تعضيد من كل الجهات يا فندم. احنا بنتكلم على هو ده بيساعد جدا طبعا. دوله قررت تخش حرب جديده، هي حرب استرداد حق الشعب. لما انا اخش اشتغل من خلال الحاله دي ده شيء بيسعدني انا كراجل مسؤول، ولما بلاقي كل اجهزه الدوله واقفه جنبي بتؤيدني بتعضدني، انا نعد سيادتك ونعد الشعب المصري. خلي مهمتك اسهل. الكلام ده مش هيتاخد تاني، مش هيتاخد ولا حد هيخش ولا حد هيقرب منه تاني، لان احنا عرفنا السكه بقى وعرفنا ان كلنا هنعضد بعض في الاستمرار في الحفاظ على حق الناس. ده كلام مهم جدا. بشكرك جدا سياده اللواء ياسين طاهر محافظ الاسماعيليه، ومعايا ايضا مهندس ياسر الدسوقي محافظ اسيوط. مساء الخير يا سياده المحافظ. النهارده ايضا كان في ازاله تعديات في اسيوط. صحيح، النهارده كنا في مركز ديروت بدانا فعلا حمله الازاله من اليوم. احنا كنا عملنا حصر بالفعل في ال 48 ساعه السابقه، والحصر بالكامل متاح لدينا. كام تقريبا حجم التعديات في اسيوط كام يا سياده المحافظ؟ والله بالنسبه احنا مصنفينها جزء فيما يخص مباني وجزء ثاني فيما يخص الزراعات. احنا بنتكلم في اجمالي حوالي 52,000 فدان بنتكلم على زراعه، بنتكلم على حوالي فوق 7 مليون متر مربع بالنسبه لتعديات مباني. والنهارده ايه بقى حجم الازالات اللي انتوا ابتديتوا؟ خليني اقول لك ان احنا بدانا يمكن زي ما بيقولوا كده، احنا بنحاول نوصل لكويك وين سريع، يبقى عندنا مكسب سريع في ان احنا نزلنا في يمكن اكبر منطقه فيها عندنا تعديات على اللي هي خارج الكردون اللي هي الزراعات. نزلنا على ديروت، احنا عندنا حوالي 16,500 فدان ما يقرب، يعني الارقام مش لازم تكون مدققه تماما، بس تقريبا 16,500 فدان هو التعدي المحصور لدينا. النهارده تم بالفعل، انا مش عايز اقول ازاله، بس خلينا نقول ان هو تم التواصل في جميع يمكن 95% من هذه الاراضي في وجود الناس اللي موجوده. يمكن عندنا حاله واحده صارخه فيهم 11,000 فدان على بعض، بس انا اقدر 11,000 فدان حقيقي. دي شركه ولا عيله ولا فرد ولا ايه؟ لا، خلينا نقول ان هم الناس دي الحقيقه كانوا مقدمين من فتره ان هم يقننوا وضعهم، والناس دي فعلا جادين. يعني فوق 90% من المساحه دي بالفعل مزروعه، في حوالي 52 او 53 بير مدقوقين في هذه الارض. دي ناس جاده جدا. انا تواصلت معاهم تليفونيا في اثناء حمله الازاله، وهم قالوا لي ان احنا مستعدين نيجي لحضرتك في اي لحظه بكره الصبح، نقدم تعهد ان احنا هنشتري بالثمن اللي هيقدر من طرف اي لجنه مختصه بهذا الامر،
واحنا مش ضد استثمار في من هذا القبيل. طبعا الفكره بس انه سياده المحافظ ناس كتيره كانت بتبقى عايزه تقنن وما بتعرفش تقنن، وناس كتيره كانت بتبقى يعني مثلا الناس دي اللي هي عندها 11,000 فدان اكيد يعني مش عايزه تخسر ارضها، فيعني لا طبعا. مستعده انها تقنن. ليه الاجراءات بتبقى معقده فالناس ما بتعرفش تقنن اراضيها؟ طبعا حضرتك عارفه ان طبعا اللي هو اللي خارج الزمام ده كله بيبقى مع جهات ولايه اخرى تحديدا الإصلاح الزراعي. في الاخر هو طبعا كان متقدم لهم من فترات طويله هذا التقنين، يمكن ما تمش شيء في هذا الامر، بس خلينا نقول احنا النهارده على الاقل زي ما يمكن انا سمعت المداخله بتاعت زميلي سياده اللواء محافظ اسماعيليه بالظبط. خلينا نقول احنا بنستفيد بحاله الزخم الموجوده حاليا دي. النهارده ما اعتقدش ان احنا هيكون في تعطيل لهذا الامر مثلما سبق يعني، وخلينا نقول ان احنا النهارده هنستفيد بهذا الامر، الامور ان شاء الله تمشي. طيب تقديراتكم لو تم تقنين هذه الاراضي تجيب حجم دخل قد ايه؟ بصي انا مش عايز نتكلم في الامر ده، احنا خلينا نقول ان هيبقى في تقدير للثمن. انا افضل ان هو يكون طبعا على مدار المحافظه بالكامل. بالنسبه لينا احنا ان احنا يكون في تقدير مثلا حد ادنى وحد اعلى للسعر، ويكون في تفاوض مع المتعدين على هذا الامر. بشكرك مهندس ياسر الدسوقي محافظ اسيوط، اللي النهارده برضو اسيوط النهارده كانت عامله حمله ازالات. نرجع تاني لفكره تقنين الارض. نعم. بصراحه هل دي فكره ضد العداله؟ يعني اللي حط ايده وممكن زرع او بنى او استثمر، حتى ما احنا عايزين نوازن ما بين الاستثمار وبين الاستيلاء لمجرد الاستيلاء. انك بتستولي على ارض دوله. فهل فكره التقنين دي هي فكره ان انت بتقنن اوضاع حرامي؟ بصراحه لا، هو في النهايه هي الضروره التي تحكم. هو في الاصل ان المال العام لا يجوز التصالح عليه ولا يجوز التساهل معه، لكن نحن بصدد بيتم التقنين بالنسبه للاراضي الزراعيه فقط. الاراضي الزراعيه بيبقى ليها سمه خاصه لانها في الاصل كانت اراضي صحراويه اللي بيتم الاستيلاء عليها او التعدي عليها وبيجرى عليها بعض حالات الاستصلاح، فالدوله او المشرع بيرى ان قد يمكن التصالح او تقنين الاوضاع. مين بقى اللي يتقنن وضعه؟ مين اللي هو استصلح هذه الاراضي وزرع وبالتالي واللي بنى؟ لا، بالنسبه للمباني عارف كتير احنا عندنا حالات تانية للاستيلاء او التعدي على اراضي الدوله، هي فكره تغيير الصفه او تغيير حاله الارض. خدها ارض زراعيه بجنيهات، ثم بعد ذلك عملها منتجعات او كومباوند، او في بعض الاحيان احنا بنتكلم برضو عن تعديات في مناطق ساحليه او مناطق بتصلح للسياحه. كل هذه الامور يعني الدوله يجب انها تتعامل بحسم، لكن بالنسبه للزراعه الاراضي الزراعيه هي بتعتبر حالات خاصه ان الدوله بترى ان هذه الاراضي تم تغيير حالتها للافضل، فبالتالي من باب اولى ان احنا يعني لا نهدر. يعني احنا بنتكلم على ازاله تعديات، ما مش متصور ان ازاله تعديات ان واحد زرع 11,000 واجي انا ازله زراعات. انا ممكن ازله حاجه رمزيه مبنى او شيء كذا، لكن هسيب له الزراعات الى ان يتم تقنين الوضع بتاعه. وهو الكلام كمان في الاجتماع، نتائج الاجتماع استثناء الاراضي المزروعه والمنتجه ومزارع الدواجن المخالفه بعد تقنين اوضاعها. نعم. يبقى هنا الدوله بتدي اشارات مهمه جدا بالنسبه للزراعه. هي وضع انا خاص. ضد حد يستولي على الارض. انا هقنن اوضاع الناس اللي زرعوا الارض او اللي عندهم مزارع دواجن بعد ما يعني هو دول اللي هقنن اوضاعهم، لان انا مع الاستثمار. لا. انا مش ضد لا الناس اللي عندها مزارع، لا صغار المزارعين ولا صغار منتجي الدواجن، ولا ضد الاستثمار، لكن انا ضد ان حد يحط ايده على ارض ويقول والله ده ارضي وبعد فتره خلاص يعني. لا، هو بالفعل الزراعه، حتى الزراعه هو نشاط يعني محدود العائد، مش زي الانشطه السياحيه او انشطه المباني، فبالتالي اعتقد ان الدوله بتراعي هذه الجزئيه. حتى الاسعار اللي سيتم تحديدها بالنسبه لمن استصلح هذه الاراضي للزراعه ده بيكون ليها بعد تاني، لكن قضيه التقنين، عمليه التقنين في حد ذاته. انا مع سياده المحافظ، كان محافظ اسيوط اعتقد كان بيتحدث على ان احنا نستغل هذا الزخم. هناك رغبة من البعض في تقنين أوضاع، وهناك موافقة مبدئية من الدولة على تقنين أوضاع، ولا سيما بالنسبة للأشخاص اللي هم قاموا بالزراعة الأراضي الزراعية. فلماذا لا ينشأ مكتب أو هيئة مجمعة
تتجمع فيها كل هذه الايات. طب ما هو دلوقتي اهو تمن لجنه استرداد الاراضي هي هذا المكان. ما هو لجنه استرداد الاراضي بقى هتحيل للاوقاف وتحيل للسكه الحديد وتحيل. احنا عاوزين تكون عمليه مجمعه بحيث ان الاجراءات شباك واحد الاجراءات دي تنجز، وبالتالي الدوله تحصل من النتائج كمان اللي طلعت من الاجتماع سرعه انهاء اجراءات التعاقد وسداد قيمتها من خلال لجان فرعيه على مستوى المحافظات. نعم. هو لازم يبقى فيه فعلا لجنه مركزيه ولجان فرعيه ولجان فرعيه على مستوى المحافظات. واظن ده الحقيقه قرار مهم جدا، لانه فعلا احنا محتاجين ما هو اكيد ناس كتيره من دول عايزين يقننوا اوضاعهم، عايزين يبقى عنده عقد حتى، وقد يكون بعضهم لجأ بالفعل منذ سنوات محاول ولكنه فشل. في ناس دخلت السجن وهي مقدمه في قضايا. انا اعرف مستثمرين دخلوا السجن وهي مقدمين في قضايا وقعدوا بقالهم سنين رافعين قضايا عشان يقننوا الارض، والارض ما بتتقننش. وفي النهايه فساد بقى وناس بتدفع لرشاوى والكلام ده كله. فهو ده جزء من الفساد، عدم اللي هو وقف حال الناس ده فساد. نعم. التصالح في بعض القضايا حتى وان كانت قضايا مال عام، يعني قد الدولة بترى أنها يعني قد يكون يعني جلب المنفعة أكثر من يعني درء المفسدة أكبر من جلب المنفعة، فبالتالي يجوز التصالح ويجوز أيضا تقنين الأوضاع، ولا سيما بالنسبة للأراضي الزراعية. أما بالنسبة للأراضي المباني دي لها وضع تاني. طيب سيادة اللواء أحمد ضيف محافظ الغربية، مساء الخير يا سيادة اللواء. مساء الخير يا فندم، اهلا بحضرتك. اهلا سياده المحافظ. هل بقى ابتديتوا في حصر الاراضي المتعدى عليها للبدء في استردادها؟ يا فندم تمام، احنا بدانا الحصر فعلا، عملنا الحصر فعلا وبدانا العمل من امبارح وشغالين وان شاء الله هننتهي. بس انا عايز اوضح هنا، اتفضل. احنا في محافظه الغربيه ما لناش ظهير صحراوي بالنسبه للاراضي الصحراويه الموجوده المتعدى عليها. اللي هو طبعا سياده الرئيس كان وجه ان احنا نحاول الاراضي اللي هو تم التعدي عليها يتم استردادها مره اخرى. طبعا القرار اللي صدر بالسيد رئيس الجمهوريه ليه طبعا شق ايجابي جدا، ان املاك الدوله ليست مباحه لاي حد. ده قرار المفروض يعني في محله صراحه، بحيث ان احنا بنقول للناس احنا مش ضد التنميه، مش ضد الاستثمار، مش ضد، لكن في نفس الوقت ان الدوله ليها مستحقات ماليه، ان احنا بنصرف بالمستحقات الماليه دي على المواطنين اللي هم محدودين الدخل، اللي المفروض الدوله كل يوم والتاني واقفه معاهم، سواء في العشوائيات، سواء في الاسكان الاجتماعي، سواء في الصرف الصحي، سواء في الميه. الاماكن دي كلها محتاجه بكره وبعده مننا مبالغ ماليه باهظه عشان اقدر بقدر الامكان ان انا اقدر اماشي هذا النهج. لكن احنا ان شاء الله الحمله مستمره، وان شاء الله كل التعديات الموجوده عندنا على الاصلاح الزراعي او في املاك الدوله او مديريه الزراعه او هيئه الاوقاف او السكه الحديد او هيئه الاثار او الري او الطرق، كلها ان شاء الله هنتعامل معاها. تقريبا الحصر قد ايه؟ يعني ما عندكوش ظهير صحراوي، بس حضرتك بتقول اهو السكه الحديد، الاراضي الزراعيه، يعني في حدود كام يا فندم؟ كل يعني اكبر مساحه عندنا كانت 5 سجن وفدان. احنا طبعا النهارده استردناهم وجبناهم اللي هم ده اكبر مساحه. باقي المساحات تعدي سور مثلا مبني على 200 متر يعني تعديات بسيطه اللي عندكم. تعديات بسيطه بالنسبه للغربيه، لكن احنا عاملين حصر فيها دقيق، وان شاء الله هننفذ القانون هنروح القانون. يعني مش هيبقى فيه تعدي، احنا مش هنزيل مبنى قائم ولا هنزيل ارض مزروعه. احنا هنطلب من الناس اللي هي عندها حاجه زي كده انها تقنن اوضاعها، وفي لجنه موجوده. اللجنه بقى عشان تسهيل امور الناس يا سياده اللواء، لانه هي الناس بتشتكي انه ما بيعرفوش يقننوا اوضاعهم، لانه الدنيا معقده شويه، ما حضرتك عارف البيروقراطيه وكده. تمام، انا مع حضرتك في الراي اللي بتقولوه. لا، المفروض دلوقتي بعد توجيه السيد رئيس الجمهوريه يبقى في خطى سريعه ان احنا نتعامل مع المواطنين بسرعه. انا وضع ايدي على ارض في المكان ده، سواء اوقاف او اي كذا، وفي تصالح وفي تعامل عليه. ما تخلينيش انا كمواطن اروح ل 100 جهه عشان انا اقنن الارض، ابدا اتعامل. ده المفروض انت محدد السعر مسبقا، بتقول لي هتقول لي انا عايز اشتري المكان ده، اقول لك والله ده السعر المعلن للمكان ده كذا وكذا وكذا، المفروض بتدفع كذا في الفدان او ويخلص. بالظبط، ويخلص وننتهي. بشكرك سياده اللواء احمد. ان انا بدخل موارد للدوله، ابدا اتعامل فيه كل مشروع. انا عاوز اقول لحضرتك حاجه، احنا مشروعات الصرف الصحي اللي اتعملت في 30 سنه فاتت
احنا عملنا قديها السنه دي 95 في 3 سنين، نفس المشروعات اللي اتعملت. يعني بحجم المشروعات اللي اتعملت في 30 سنه عملتوا 30 سنه احنا عملناها في 3 سنين. ده شيء عظيم الحقيقه، ويمكن ولازم الناس تعرف هذه المعلومات. بشكرك ست اللواء احمد ضيف محافظ الغربيه. يا ريت يا جماعه نحط اتصالات، نحط ارقام البرنامج عشان لو الناس عندها استفسارات. دكتور جمال، نرجع تاني لفكره الاراضي، التفرقه بقى، عشان حد هيقول لك انت بقى كده بتهد الاستثمارات، انت ضد الاستثمار، هنرد عليه نقول له ايه؟ لا، ما هو الاستثمار صح بالطبع. طبعا البعض هيستغل هذه الحملة أو هذه الخطة لاسترداد أراضي الدولة، بيقول إن ده بيخوف بعض المستثمرين، لكن ده مش مستثمر. أنت النهارده مستولي على أراضي الدولة، أو غيرت نشاط، أنت واخد ترخيص معين على أساس إنها تستخدم الأراضي دي للزراعة، وفي مقابل ذلك واخد الأراضي بثمن زهيد جدا، حولتها مباني دون موافقة الدولة. هناك أراضي بيتم تحويلها إلى مباني بتخش في كردون، ودي بموافقة الدولة بخطة عامة من الدولة، فدي ما فيهاش مشكلة. الأراضي بقى اللي بيتم استردادها دي بقى تباع في مزادات، يعني مثلا في أراضي لجنة المهندس محلب في حاجات بتتباع بمزاد، ولا بيتعمل بيها في بعضها بيتباع في مزادات، وبعضها بيتم أصحابها نفسهم بيدوهم فرصة للتصالح عليها إذا كانت أراضي زراعية. إذا كانت أراضي زراعية بيتم الأراضي الزراعية بيبقى ليها وضع خاص عن سائر الأراضي، حتى بعض الأراضي اللي هي مخصصة للمباني. فبالتالي هنا في بعضها بيتم، يعني احنا بنتكلم على أراضي خاصة بأراضي الأوقاف أو أراضي خاصة السكة الحديد. لا، السكة الحديد ما بتباعش، بتفضل حرم للسكة الحديد. لا، غير حرم السكة الحديد، في أراضي تابعة للسكة الحديد دي لازم يتم استثمارها علشان يجيبوا فلوس. ده الناس هي بيتم إيجارها، لكن السكة الحديد بتعتبرها دي أراضي مرفق عام. في فرق كمان بين المال العام والمرفق العام. ليه ما يقدرش يبيعها؟ المرفق ما بتباعهاش، بتفضل مخصصة زي الأراضي الخاصة بهيئة قناة السويس. أيوة، ما ده أسيت. يعني أنا عندي أصل وأنا فقير، ازاي يبقى عندي انا فقير وعندي ارض ومش عارفه ابيعها؟ يعني في الحكمه ان الاراضي اللي هي بتشترى للمرافق العامه زي السكه الحديد، زي اراضي الري ده برضه مصلحه الري، او النيل نفسه بيعتبر في حكم المرفق العام. جميع الاراضي الخاصه بيه يعني يمكن الاستفاده منها عن طريق الايجار، عن طريق حق الانتفاع، لكن لا تباع اراضي السكه الحديد. السكه الحديد ما بتبيعش اراضي، بتدي لبعض الاحيان حق الانتفاع او حق الايجار بعض الهيئات نادرا، اما بيكون الا اذا كنا بنتحدث عن اراضي نائيه عن الاقتصاد. هل التوسع في الوضع اليد ده كان لضعف الدوله في اوقات كتيره يعني بصراحه، ولا كان لشبكات فساد كانت مستشريه؟ ما شبكات الفساد يعني بتعني ضعف اجهزه الدوله، ضعف اجهزه الرقابه في الدوله، او الاجهزه التنفيذيه، فساد في الاجهزه التنفيذيه، لا ننكر هذا. ساعات احس انه بعض الحملات بيكون لها فورة كده، تكون بدايتها عظيمة ثم ترتطم بالواقع. نعم. والواقع عندنا أليم، شبكة من الفساد المستشري، شبكة من البيروقراطية. حضرتك تسمع المحافظين بيقول لك ايه؟ جهات الولاية، انا حاسة ان عندهم سيرك بجد. يعني انا بيصعبوا عليا المحافظين اللي عنده على هو محافظ المفروض يبقى رئيس جمهوريه هذا المكان، ولكن لديه مليون جهه ولايه بتتنازع المكان، وبالتالي ما عندوش هو قدره اتخاذ القرار. فهل عندك تخوف انه تكون البدايه ساخنه والبدايه قويه ثم تفتر نتيجه اصطدامها بالواقع؟ لا، انا اعتقد بالطبع. انا هقول لك، هفصل بين حاجتين. احنا شعب، او يعني للاسف اقول كده، نفسنا قصير شويه. أيوة، ما بنحبش بالزبط. نكمل المشوار. لكن اعتقد مع الاداره الحاليه ومع يعني تبدي حجم المشكله وحجم الاموال التي يمكن ان على الاقل انها بتخفض العجز في الميزان. احنا مش هنتكلم على هيبه الدوله. انا بالنسبه لي فكره هيبه الدوله والدوله القويه، وده اهم حاجه. تقديرات مبدئيه ب 2 مليون فدان، واحنا بنقول من 52 حتى يومنا هذا استصلحنا فقط 3 مليون فدان. فبالتالي احنا بنتكلم على مصر زراعيه اخرى، نذهب الى الشمال والى مطروح. سياده اللواء علاء ابو زيد محافظ مطروح. سياده اللواء، مساء الخير يا فندم. مساء النور يا فندم، اهلا وسهلا. اهلا بيك. يعني هل لديكم حصر بالاراضي المتعدى عليها في محافظه مطروح؟
طبعا في حصر طبعا، الحصر ده موجود من زمان جدا، واحنا في اعمال احنا مش هنبتدي النهارده اعمال يعني ازاله التعديات. شغالين بقى لنا عامين شغالين بالجيل طبعا بعد احداث الثوره والانفلات وكل ده. لا بعد احداث الثوره انتوا كان عندكم تعديات كتير جدا. طبعا ولكن برضه انا عايز اقول حاجه، يعني حاجه مهمه جدا. انا سامع كنت بتكلم على موضوع تعدد الولايات. احنا ما عندناش مشكله في ده برضه، يعني انا كان في عندنا مشكله مثلا في منطقه راس الحكمه مؤخرا. طبعا ارض طلع لها قرار من سنه 2008 تقريبا لصالح هيئه التنميه السياحيه. وتركت الارض لصاحبه جهه الولايه، وحصل تعديات طبعا عليها، تعديات لا طائل لها ولا حصر لها. ولكن لما طلبتها جهه الولايه احنا يعني استجبنا وخلصنا الموضوع في اريحيه عاليه جدا مع اهالي المنطقه الغربيه. اذا احنا ما عندناش اي مشكله في تنفيذ اي قرار لصالح الدوله. وتعليمات السيد رئيس الجمهوريه واجبه التنفيذ وبدون تفكير. طيب حجم التعديات قد ايه يا فندم عندكم في مطروح؟ في طبعا في حجم تعديات طبعا على مستوى المراكز بالكامل. احنا محافظه مطروح فيها 8 مراكز، كل مركز فيه طبعا حجم تعديات. مع الداخليه ومع اخواتنا المسلحه بنطلع حملات تنفيذ الاجالات، وبتتم بشكل هادي جدا. في بعض الاحداث احنا ما بندخلش خالص داخليه ولا قوات مسلحه، وبنتعامل انا شخصيا مع ابناء مطروح وبنحل الموضوع بشكل ودي يعني جدا. خليني برجع اسال تاني، حجمها قد ايه؟ يعني الحصر حضرتك بتقولي ان في حصر، حجم التعديات في اكتر من 3500 تعدي في حصر. لا بالفدان يا فندم، بالفدادين كده. لا بالفدادين في طبعا مساحات كبيره. وبعدين بس انا عايز اوضح لك كام يعني يا فندم؟ كام؟ انا هرد لحضرتك يا استاذ لسه ثانيه واحده. اتفضل. المحافظات الحدوديه لها طابع خاص. بمعنى ايه؟ ان القبائل لها وضع على الارض. الموضوع ليه مش موضوع ان انا باني او حاطط ايدي على اراضي وعامل مشروعات. لا، الوضع في الساحل الشمالي او في المنطقه الغربيه او في شمال سيناء او في جنوب سيناء وضع مختلف بخلاف محافظات عمق الدوله. لان القبائل العربيه هي مسيطره على الاراضي وهي لها وضع ارض على يعني القبائل هي اللي حاطه دي على الارض. لكن لا يتعارض هذا اطلاقا مع مصالح الدوله. وعلى سبيل المثال مثلا ارض الطاقه النوويه بنتكلم في مساحه 17000 فدان. كل ده القبائل سابته للقوات المسلحه وللدوله المصريه لبناء مفاعل الطاقه النوويه وغيره. اذا الموضوع بالنسبه لمطروح ليه معامله خاصه، واحنا قادرين على حل اي مشكله وتنفيذ رئاسه الرئيس. يعني غير الطاقة النووية، يعني مثلا الطاقة النووية هذا مشروع قومي طبعا، فربما يعني أكيد كان في مجهود، ولكن الدولة كلها فعلا كانت متضافرة. لكن هل في تعدي على أراضي تانية على البحر مثلا؟ هل في طبعا في مثلا لو جينا نتكلم في مساحة 15000 فدان لصالح هيئة التنمية الزراعية، في منهم حوالي 8000 منزرع، وده تم تجنيبهم لأنهم شجر مثمر. واتفقنا مع هيئه التنميه الزراعيه اما يتم تقنين اوضاع الناس اللي زرع الارض بالفعل او تعويضهم عن الشجر المثمر. طبعا. بس ولكن بقيه الارض بالكامل تم ارجاعها الى هيئه التنميه الزراعيه. وفي 16000 فدان في منطقه الضبعه تم استقطاع ما يتعلق بكردونات المدن وزمام القرى، وبقيه الارض بقت في حوزه هيئه التنميه الزراعيه. وهل في شركات تعدت على اراضي يا فندم على البحر مثلا او غيره؟ لا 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 لا, لا, لا ده هذا الكلام هذا كلام رصحه. ولكن احنا كمان لو في مثلا بعض الشركات قدمت على مشروع استثمار سياحي وعقاري ولم تنفذه طبقا لقواعد العقد والتعاقد، يتم فحص التعاقد وسداد الارض الى الدوله. ده الامر ده احنا مش عاملينه بالفعل. نعم، بشكرك سيادة اللواء علاء أبو زيد محافظ مطروح. إذا كنا بنتكلم على فكرة القلق من إن إحنا تكون هذه بداية قوية ثم ترتقي بعد ذلك يعني لكن أنا أعتقد يعني إن حينما الدولة بتدرك حجم المشكلة وبتخصص معظم هذه الأجهزة وبتدرك أيضا العائد اللي هيتحصل من الاستمرار في زخم لاسترداد مثل هذه الأراضي، أنا أعتقد أن هذه قضية لن تموت أو قضية لن تكون قضية يعني تخبط بعد فترة معينة، لا سيما بعدما يتحقق عائد منها.
بشكرك شكرا جزيلا دكتور جمال سلامة، عميد كلية السياسة والاقتصاد بجامعة السويس. إذا نتمنى بس عايزين بس نفسنا يكون طويل، يعني صحيح الرئيس طلب تمام بنهاية هذا الشهر، لكن احنا نفسنا يكون طويل في ايه؟ انه واحد، تقنين الارض، يعني الحكاية ما تبقاش حالة وتنتهي بعد اسبوعين بعد ما الميعاد اللي قاله الرئيس، لا احنا عايزين نكمل هذا الامر لان موضوع طويل وكبير جدا. واحد، عايزين الارض اولا من يتم تقنين ارضه يكون في اجراءات سريعه وميسره، وبالفعل يكون هناك لجان في المحافظات، لجان كتيره تكون في المحافظات عشان تسهل الامور. احنا مش ضد الاستثمار، الدوله مش ضد الاستثمار، لكن ضد التعدي على الارض، ضد انك انت تحط ايدك على حاجه مش ملكك. تقنين الارض هيكون للزراعه، للي عندهم مزارع دواجن فقط، وللي عنده مشروع مهم، لكن غير كده كله هيتم ازالته واسترداد اراضي الدوله. الفرصه للتقنين اظن فاضل ايام قليله لتقدم طلبك عند لجنه المهندس ابراهيم محلب، لجنه استرداد الاراضي. نرجو ان احنا ننتهي من هذه القضيه. لو بنتكلم على مبدئيا كده 2 مليون فدان، ده رقم ضخم جدا في يعني حجم الارض في مصر، وده معناه ان احنا بدأنا نشوف دولة قوية ذات هيبة، وده اللي يهمنا، دولة قوية تنفذ القانون، مش دولة مغتصبة، مش دولة بتنفذ القانون بقوة الاغتصاب، لا، دولة قوية ذات هيبة وذات سلطة ودولة قانون. هو ده اسم دولة القانون. نخرج فاصل، بشكرك يا فندم، نخرج فاصل وبعد الفاصل هنا الستات.